الزول فلاول مرحبا يسون سي لاشين كويزين كابيل ان شاء الله يخليكم بخير. شحال هي تخديمه راكي راه دي فوا تعطي لايك شويه باش تبوبليا لا فيديو مي سي كلا فا تخدم لا مونا زعما تبريوش ولا تبريوش ساعات داخل لا كريم باتيسير ديت ولا هذا حوجه سعر 40 سنتيلتر ومن الا قادرين موزغلين تياد سنة ملالين سعر 12 غرام من لا ليفور الخبز لا ليفور بولونجير 35 سنتيلتر 35 غرام سكر دونك دايا 12 غرام تشكي الصيف وتحبي على تحول لا ليفور بيسكي تالي بالخف يعني مشات تستريح لا ليفور دونك دايت لازم ما تخمم ما 15 غرام سعر ذي نغاون 35 غرام من السكر 14 غرام من الملح سعر ذي داغن 120 غرام من الزيت نورمال زيت سانغو هذا حوجه الفارينه باش تجمع انا الخدمه هكا كاينه تبداو الخدمه الريسيبيونو واش راه تخدمم تبداو الخدمه غامان هذا النوع الزيت هذا النوع سكر لا ليفورنيا اللي فيها تسخلبها قبل هذا النوع سنة ملالين هذا النوع يفكيني لحظة تشغل تدني غالا لحظة زعما لاني غاون تدنا تنستويا والسنية سعر ذي 50 غرام لحظة نغيفكي صلنا بودر دونك هذا الوضع ثورة نخدم الفرينه شويه اما تنجمع لاباط الا غاس تجمد شويه تلصق تجمد شويه تلصق باش ندس يعني تبريوش نونا لا نون خفيفه الملح نيون بغي غير نقطه شويه ماذا نقط باش طيح شويه الفرينه سمحتي كان لا فيديو قليل تفاصيل نفوس تليفون خدمه سي نفوس ديتو الفرينه على حساب لا كاليتي يعني نص ساعه لانتي ديك السن بالخف لانتي داك خطير دونك تحاول خدم ثرا حول فبريل شويه حتى ما تنجمعد ديتو راه تخمر الملح كينيك ساعه بيتران غاس تخدم البيتران خير تيعيو الملح كاين ساعه راه تخدم حال سوفوس مع ناس في الوقت اكثر وين تخدم البيتران ديتو راه سير الكوبيا شويه لا كاميرا باش نتجغر الحس مثلا ديتو راه خمر الفرينه خدمه 800 غرام جات تلصق زمر ما استنى طوح استنوم بالك 40 50 غرام طلت كيكون ويا على قما فهمت تخدم لابول يعني تغمر كاين تلصق تلصقت نعاود 800 غرام من فرينه خدمه فكاينه الدماغ زمر ما تكوبل متسوسو طرشونا البابيني سولفوريزي ادخل بعد ما تالي نكمل دخل ونتسنى باش انا نخدمو كذا
مثلا تورا كمية يثوليان لاباتميا اسك صغلي غاز و تيثورا اتكزمر اتديفيزيون في سين سير في سنيت سنيوات يوث شويه فايض دونك لاباتايا تكزمر تيلي يوث فايض داغا سيت خمسطوح الزيت كفاس النوان باش نتنتظر ملي خمسة تلصق هكا هذا يصير سنيويين خما غاس البابي كويسون باش يتلصق راس داوز مرمس تخمم الزيت هكا سي مسقو متوكيت قبل ثورا الا قشي فاش نون كان غاس تخمس شطوح الزيت باش عاون تسهل مكلا تخدمم شغل تمسلمت كان كشطوح سفل سنيوانات توقع متفلات هكا ثورا عطرة ترقعة زعما ما تخدم مرق سرولة شوفوا شنو ممكن يشعر مثلا ديتها مسلخ نتيسنات فدما سيني فراز نتملالين خما غاشطوح القهوه فراس خما سفله كاينه هتسعو لا دوغير هكا باش اتجا لقيت الجزر ذالينت باش تسوى يعني الفرن قد يشعل 200 درجه تراكي لامون مي تمسلا تجي كوب غاس سنيوه تجي ديالي ذا شويه باش تسوى الكوشه 200 درجه لكن 20 هذه تفرمي 30 دقيقه كثيوين باش كنكون وعاسمت كل يوم الكوشه ينس ديت هي لاك خامنين داكلاس خدمه الماست سعير لي ترى فيكيا خدمه غاس ثام جوتهم قران لافاني اس درنا ثلاثه ثم جوينتهم قرانين لا مايزينا وتشاتشار مام لي حما بومبينت هكا درنا خمسة ستة ثم جوينتهم قرانين سكر اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة ذي ثورة زمر أسدوبلي ملي كونتيتي يعني ما تخمم لي ترى من كي خدمت 12 ثم جاوين تبسطح ثم قرانين سكر 6 ثم جاوين ثم قرانين لا مايزينا 4 ملالين هكا ثوان كتدوبلي 9 10 كمل كان هكا فاش درنا شغل كيس قال حما 3 ثم جاوين لا مايزينا درنا 3 هكا ثاني لقيت ترويم قبل الشطوحه كاينه من بعد دمتي ملالين غتخدمي مر داخل 4 ملالين إلي ترى تيشكي ازقن لتر تخدمي ازقن لتر ونفكيه 2 ملالين 3 مجوينه مايزينا 6 مجوين سكر واحد تمجو تبسطح لافاني تيشكي إلي ترى غتخدمي ما كيخدم كي ثورة
هكا. غير ترويق بلا كاينين شويه، ومن بعد تخمر كاسرونتي وفوسو في الغاز. الا الغاز هادي توشعل دقيقتين وتشعلي مرة مليح. ترقم حتى ما الا تحس ماس لا كريمنيا فوق التزورنت يعني الزايد. هكذا ترويق بشطوحه كاينه. لو كان تحبسم يعني ترقيمات جوج مساكنين نمايزيناني هاد الصبوك دوك السرا القى عند كاسرونت وهم تلصقوا كدينا. ومن بعد وني تسوي كلش كثيرة. ثلاثة الغاز هادي تقول لك خير من الزيت شويه هكا تسكد من الليكيد يعني ذمن مذيفكي وقزايره ذي ثورة قميتي دكسا في الغاز. خمر 3 مجاوين دهان كاينين تشكي لتر تشكي لتر تشكي زكن لتر وخدمتها 3 بزاف. ذي ثورة تروي نتا ما يفسك الدهان هكا. ذا شوفوا اما ديالي شوف الغاز الا اما تزمت كانت بدات تعقد ونتشطح كان كسمتي وتشجم تا ما يعقد مليح هذه جمده كويس باسكو ما تسميض لا كريميه سوغ تجمد اكثر. هكا ثورة سكوفري غاسخمر سفلا البابي ترونسبارون هكا. هادما البابي ترونسبارون سخمر سفل الا البابيين الا قادي توشي لا كريمني يعني ماشي تخمم سفلا كان داير غير نسكنها مكان الخدمه الا نغاون اتكوفري نتا كويس. هكا ثورة استكوفري ادم بابينيا اتشكشم نتا كاينيا الا غادي توشي لا كريمنيا الا غادي لي سوا سوفلاس هكا. زعما عندها هكايا ثلاث الجرة تسمير. ومن بعد ثورة تشعل الغاز الكوشه تحموها تشعل 200 دوغري تحموها هكا 10 15 دقائق. هذيك راه يوث السنيوه هادو وتقول غير صايد ومن بعد تقول ضاني كمل اش نخدم كلمات لا كريمنا. شو كان لقات سيرين بلي لاباط نون تولي هذا يقمي وانت هكذا تبين فرغه مليح مي فرغيت شويه كان كلمات مي سي با غراف يعني سوا كان كون عسمت كان ماشي شعلم ناو شعلمت 200 درجه هكا فيني الظرف نتسناف هكا هكا ثورة دما لا كريمني عندها هي غزقليا تخمر كلمات سفلا نتينيو تكسنت هكا ترقع نتا كويس. هكا لقيت قاعده نتا كويس يعني غاسي تخدم مراكش العاليه
استخدم يعني لاكوش تيزورات. هكا ترد ما نفسني نايض غادي تسرسغ سفل. ثورة كيفيني زعما ما تستخدم السفلة لا كونفيتور د الكاوكاو لا تفسي الشيكولا استخدم كان لاكوش سفلة خممت رقاقات مش ما تخممت بزاف دان تزولانت اديس بزاف شيكولا غير درنا في السنات فهي تكسى لا تصدغ باكي درنا لمونا نايض هكا. زعما ما تسكلم يد بيان كاينه ما تخدمه اسر نوري فايده على لاكوش العاليه. هذه ثورة ان شاء الله هم تعجب لا غسيت ويسا ني غا نزمر ماس ديكور مسكني من يعجب استخدم الشوكولا د الكاوكاو لا شوكولا وحدس لكن يكون يعجب زمر ما تجمت كذا نكي بغيغا تجا كي كانوا درنا خرا مي لا تعجبونا غسيت وسوس سويسرا تجسد لايك متكز ماركان هاد الزرم تزاخر هاتيا لي ثورة مفرغرة مليحة شويه كان كابين تجي خصك تزوير مليح باسكو كوني تحبي تما تيلي تزكواغ بيان كون ويا ما تبغى مرا ما تزم تزكواغ شويه سفلة كيك سمتيد شويه لقيتي لي مسول بليز دخلت هو اتيرم ثفرشيت نغ الموس اثن اكنيو نيغي هاثيك نكسر نوغ والو هاتا لاك خيم نيك الماس هاتا ان شاء الله تعجب لا غوسيت وسا سويتا تجي بارطاجي تابوني ثلاثه باش نديرو دوك جديد الثورة يقرد ام دينار ثاني ميرث ارثي مليليت ان شاء الله.